السلام عليكم، اللهم صل على الحبيب المصطفى. معكم سامي مهيز. عدنا العود احمد، ان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله معكم. كما قلت لكم، جبت شوية حبات بعثوني فيها، كما نقول أكثر خيرهم رجال، ربي يبارك فيهم ان شاء الله، يبارك في بالهم. يدعموا فينا بهذه الحبات. كاين هادو الحبات تاع كاين cloche، كاين fasciate ولا كاين les femelles. كيما راكم تشوفوا هادو taille parva، هادو ماشي parva، taille parva. تشوفوا معكم صريح. La santé ما شاء الله، نضمنكم فيها la santé، نضمنكم فيها 200%، ما شاء الله. ماشي شاربين الادويه، ما شاء الله. تمشي اسمها حنا نخافو les antibiotiques، هذا اللي يخافوهم. هادو ما شاء الله، هكذا راك تشوفوا فيهم كيفاش راهم يطيروا ويزعفوا هكذا، ربي يبارك. اسمها هذا ما يدل على la santé تاعهم، هاي ما شاء الله هكذا راهي، ربي يبارك. العمر تاعهم لهنا يتراوح ما بين 20، بالنسبة نقدروا نقولوا 22 يوم، 23 يوم وطلع هاي، parce que كاين اللي مازال عندهم ال bec تاعهم صفر. البراقه راهم يكسروا في البيريه، راهم يكسروا، تسمى ياكلوا، يحط لهم براقه ال pâté، ياكلوا pâté، ربي يبارك. تسمى ياكلوا pâté وياكلوا براقه. تعلموا يشربوا من buvette، يشربوا منها، حاجة باينه. اما فيما يخص السعر، حتلقاو عندي السعر اللي هابط على السوق. انا وعدتكم بلي نبان لكم السعر هابط على السوق. هكذا السعر هابط على السوق. السعر اللي هنا تاع هادو الطفارات راهو يتراوح تسمى 12 مليون وطلع، 12 مليون راه تاع هادو الطفارات، هي تسمى كل واحد السومه تاعو. هكذا خاوتي. اغلى سعر اللي حتلقاوه عندي حتلقاو بالك تاع 17 مليون، الله اعلم. ما تسمى ما على باليش الطفرات اللي جايتني، ما بالي شنو هي. تلقاو عندي بالك 17 مليون وطلع اغلى سعر هنا. هكذا خاوتي، انا ماذا بيا سما نبيع في اقرب وقت باش نعاود نجيب حتى اخرين، باش ما نتعبش معاهم. مانيش حاب نتعب خاوتي، مانيش حاب نتعب. الهاتف تاعي ولا ما ريبونديتش انا ويريبوندي صديقي، parce que راهو معايا لهنا في المنزل، راهو يعاونني فيهم هكذا، كثر خير وربي يبارك فيه في امان ان شاء الله، يبارك له في صحته. هكذا ما كان طيح انا ولا مرت انا، هو راهو يقوم بهم، هو اللي راهو يجيب على الاتصالات تاعته. هكذا خاوتي، بارطاجيو لنا برك الفيديو هذا باش يلحق الاكبر عدد من تسمى المشترين هكذا باش يروحوا بالخف هكذا. كيما قلت لكم، ماني حاب نعاون روحي باش نوبيري، مانيش حاب نتاجر تجارة تاع ربح برك هكذا. انا حاجة باينة حنربح هكذا فيهم، وحبيت نعاون روحي، اسمع ما نتكلش كذا برك على الناس ولا حبيت ناكتيفي واش واحد يدير l'opération، وربي يسهل لي ان شاء الله، وادعوا لنا انتم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.